ما رأيك بالمكياج الأزرق غير الاعتيادي؟ ضعي طبقة كافية من البودرة لتفادي التصاق كرواسب ظلال العيون على بشرتك. طبقي ظلال العيون الزهرية عند الحافة الداخلية للعين. ضعي القليل من الظل البيج عند الخط السفلي للحاجبين. مضي الظل الأزرق على الجفون. بعدها ضعي الظل الصمول الغامق المعروف بالفورمات على دائرة العين الأعلى وامزجيها بالأزرق بفرشاة كبيرة. زين الرموش بطبقة كثيفة من الماسكارا. اختمي مكياجك بأحمر شفاه الباج الزهري. جربيه بنفسك.